سلام، j'espère que تكونوا كامل ملاح ان شاء الله يا ربي. راني نوجد في طاجين البصل، في الطاجين تاع الطين هذوك تاع المغرب، درتو بلا لحم اقتصادي. هنا عندي بصلات 4 ولا تاع بصلات، قطعتهم غسلتهم قطعتهم، راني نقطع فيهم رقاق. نوجدهم وندير حبة طماطيش مرحية ولا râpée، نوجدوه. هاني وجدتو كامل. دوك هنا ندير طماطيش، ندير الزيت، حبة طماطيش كبيرة، وهنا نديرو les épices. في هاد الطاجين تجي واش نقول لكم البنه بزاف هايلة. هنا درت سكنجبير، درت فلفل عكري، شوية زعفران، عود قرفه، شوية Maggi goût، وعندي toujours ندير مغرف صغيرة تاع السكر. سيوها وتشوفوا كي تجي هايلة. ونديروها فوق النار تتقلى، شوية ملح ونديروها فوق النار تتقلى. نقصولها toujours هاد الطاجين، تنقصولو le feu، تخلوش قوي parce que يشد لكم وماكلتو تجي بنينه. نقصولو نديروه فوق النار ونبقى نقلي فيه غير بالعقل غير بالعقل غير بالعقل حتى يدبال. راني نخلط فيه حتى يدبال، كي يدبال très très bien نغطيه ونخليه حتى يطيب بالطبع. نصيبو زبدة غير بالعقل غير بالعقل. هاد الطاجين يحبك توقفي عليه وتسايسيه. شوفوا هنايا ما درت لهاش قطرة تاع الماء، وشوف بصله تطلق، درت لها شوية conserve ونسيت فلفل الكحل درت. شوفوا المرقه ما درتش الماء، طلقت à peine. شوف شفتوا كيفاش يولي يغلي يغلي بالخف. هاد الطاجين لازم توقفوا عليه، ما تروحوش وتخلوه ساعة ساعة تحركوا، parce que des fois يلصق. انا ما عنديش la plaque تاعو هذيك، ما شريتهاش، من بعد نشريها. شوفوا هنا بدات تدبال، هنا درت لها الحميصه خليتها زادت شوية معاها، راه وجد. شوفوا كيفاش جا مجمر. قليت له البطاطا زدتها له من الفوق. انا نحبو بالبطاطا هاد الطاجين. ومن بعد نزيد له شوية معدنوس. Alors لا درتو فيه الزيتون ما نحكي لكمش، الدولمه تاع الحوت كلش كلش ماكلتو بنينه. المهم بنينه وخلاص. وشنو توقفوا عليه، ما تخلوهش. ما تنساوش باش toujours طيبوه على نار قليله petit feu باش ما ينحرق لكمش والماكله تجيكم مجمره. هو هنا راني رايحة نديكم معايا لهذا ال magasin جاي عند la gare تاع بلعباس اللي قلتوا لي عليه صورينا، يبيع des belles choses وكلش رخيص، ومازال واحد اخرين ان شاء الله خطره جاية نصورهم لكم. خليكم، bye bye.